ذاك اليوم خويا على الشريق الطريق على درب كرفلة، والله صعدنا الجامع وكان يودن الجسر، صعدنا الجامع عدنا الجسر، تاخرنا قمنا نمشي على كيفنا على مود نلحق ونشوف ذاك الحادث المعسف، حادث معسف حقيقة. اللاند جلوب مقروزي، ركضنا على اللاند جلوب المقروزي لقينا الجام يطافر من البشر. ايش بيه اللاند جلوب المقروزي؟ بيه الوتر قنبايم، الوتر قنبايم ردت لي درنا فيه عرفية تصلح الوتر قنبايم، ما حصلت تصبط علينا حوفر قمره ودبل قماره سمرة. قلت له بروح ابوك ما عاد قدرنا في عرفية تصلح الوتر قنبايم مال لاند جلوب المقروزي. قال ما عندي بس جق ويل اسبانه، جق ويل اسبانه ما يفيده خويا، ما طول لك السيارة. فرشنا السالفة وقعدنا بصف البساط، بعدنا ما شربنا اتفق والشاي قام يسوق واحنا جوعانين. طبينا المطعم قلت له بروح ابوك على حساب الجناعه كفرين نباب وشماطه طو راس كبرها بصلاته. والله طانا كفر نباب وشماطه طو راس كبرها بصلاته، كنا واحنا جوعانين شبعانين. رحت على البيت ادق بالباب، منعولت الوالدين فك الباب، تشلفك عضه يريد يحلقني، قالت الفرخ على النار وجدري يبكي، فك الباب، فكت الباب خويا، طبيت وانا شبعان جوعان، اذا اسوي لي هيك اجوع اخوي، وترقعني بخلاص دربة شفيف وانا طقه وشرفته وانام وسلامتكم.